بيان. دونك ثانيا شوفوا معايا مزيان، نسير ثانيا غنشوفوا معلم متعامد ممنظم وأساس متعامد ممنظم، سوا بيان سور اساس سوا كنقولوا قاعده او لا باز. لا باز اوكي، لا باز دونك كنقصد بلا باز دونك يعني قاعده او لا اساس تو سامبلومون هما عباره عن يعني متجهات اللي كيوجهوا ليا واحد المعنى تو سامبلومون. اوكي بيان، شوفوا معايا اي و في و دبل في، يعني اولا نديرو مثلا يعني باختصار، يعني كنديرو اقواس. اوكي دونك شوفوا معايا اي في دبل يسمى أساس في الفضاء أو للفضاء، في الفضاء أو للفضاء، في الفضاء إذا كان شنو إذا كان شنو إذا كان شوفوا لاحظوا معايا مزيان، إذا كان أو لا إذا كانت الأسرة، دونك بيان سور لا فامي، الأسرة غنسميها أسرة. بيان سور هادشي تعريف لي بسيط، بيان سور غتعرفوا هادشي من بعد البكالوريا مزيان. أوكي يسمى أساس في الفضاء إذا كانت الأسرة، دونك يعني أسرة تو سامبلومون يعني واحد الفامي اللي غيكونوا فيها بيان سور إي و في و دبل في، بحال يعني واحد الإخوة. أوكي إي و في و دبل في يعني ثلاثة ديال المتجهات كيعتبرهم إخوة يعني أسرة. إذا كانت الأسرة هذه مالها حرة، شنو كنقصد به حرة؟ يعني حرة يعني شنو؟ يعني واحد ما متعلق بالآخر، يعني لكل ألفا بيتا غاما كينتميو لآخر، فإن شوف معايا إلا درت ألفا وضربته في إي وزدت عليه بيان سور بيتا وضربته في في وزدت عليه غاما وضربتها في دبل في، دونك بيان سور هادشي لا قلت لكم أنه كيساوي المتجهة المنعدمة، دونك هادشي كيستلزم لي شنو؟ خاصني نلقى ألفا وبيتا وغاما كيساوي صفر تو سامبلومون. أوكي ألفا يساوي بيتا كيساوي غاما كيساوي صفر، هذا هو المعنى بيان سور ديال أسرة حرة. دونك التعريف ديالنا هو هذا، متفقين؟ أسرة حرة تو سامبلومون كنعنيو بهادشي، أولا غير حرة يعني غير مقيدة تو سامبلومون يعني حرة غير مقيدة. بيان دونك يعني الا خديت واحد ثلاثه ديال الاعداد الحقيقيه وضربتهم في هاد المتجهات اي و في و دبل في وقلت لك بانهم كيساوي صفر، فاش غنحل هاد الشيء تو سامبلومون غنلقى بان الفا كيساوي بيتا كيساوي غاما كيساوي صفر. دونك لو لقيت هاد الشيء دونك راه كتسمى بيان سور اسره حره. ولا كانت اسره حره راه يعني راها اساس في الفضاء. اوكي علاش؟ لان بيان سور الديمونسيون ديال الفضاء كيساوي 3. اوكي وهنا عندنا 3 ديال المتجهات، دونك هادشي علاش بيان سور كتسمى اساس باز. اوكي دونك هادشي بيان سور من بعد ان شاء الله غتعرفوا. دونك غنقولوا غير على الديفينيسيون بيان سور. مي فاش كنقول مثلا اي، دونك هنا غنبدل لكم لي نوطاسيون، هنا درت اي في دبل في، دونك هنا غندير لك اي جي ك يسمى اساس متعامد ممنظم. بيان سور خص يكون اساس، دونك يعني خص تحقق لنا الاسره خصها تكون حره، يعني هذه الاسره خصها تكون حره، يعني خص يتحقق لنا هذا الشرط. وبالاضافه الى يسمى اساس متعامد ممنظم اذا كان، دونك عندي جوج ديال الشروط شوفوا معايا مزيان. لا درت لك المنظم ديال اي كيساوي المنظم ديال جي كيساوي المنظم ديال كا كيساوي واحد، هادو كامل بيان سور يعني جميع المنظم ديال هاد المتجهات اي و جي و كا خصو يساوي واحد. و هاد الشرط حتى هو مهم، لا درت لك اي اولا في هاد الحاله بيان سور اي جداء سلمي مع جي كيساوي ليا اي جي جداء سلمي مع كا كيساوي ليا كا جداء سلمي مع اي كيساوي بصفر. يعني شنو كيعطيني؟ بان تو سامبلومون خاص بيان سور هاد المتجهات اي و جي و كا يكونوا متعامدين. بيان
دونك بيان سور نحاول نرسم لكم يعني شي شكل باش تخيلوا معايا باش تفهموني مزيان شنو كنقصد بيان سور صا. بيان سور شوف معايا بيان سور زدت لك واحد النقطه او ودرت لك اي، يعني هذا الاساس اوكي المتعامد المنظم اي جي كا، هذا يسمى معلم متعامد منظم. متفقين؟ بيان. دونك شنو كنقصد؟ لاحظوا معايا مزيان. دونك بيان سور حاولوا تخيلوا معايا هادشي في ليسباس، ولكن انا غنحاول نرسمو لكم في البلان. اوكي باغ اكزومبل هاد لاكس المحور، وعندي هاد المحور، وعندي هاد المحور. اوكي عندي 3 ديال المحاور ياك. وشوفوا معايا ان المحاور يعني تخيلوا معايا بان هذا واحد الغرفه. دونك واحد الغرفه اوكي. دونك هاد الغرفه هذه هي الزاويه ديالها، يعني الزاويه ديال الغرفه. يعني هنا الا شفتي يعني هذا حائط كتلقى زاويه قائمه، هنا كذلك غتلقى زاويه قائمه، هنا كذلك زاويه قائمه. شوف معايا فاش كنقول بيان سور اساس تو سامبلومون هو اللي كيوجه لي هاد المحاور. يعني مثلا هذا غيكون هو الجي، يعني هاد المتجهه او بيان سور هذه هنا او بيان سور، جي بيان سور كتوجه لي هاد المحور، هنا بيان سور اي كتوجه لي هاد المحور هذا، وهنا بيان سور كا كتوجه لي بيان سور هاد المحور. تو سامبلومون هذا هو المعنى. يعني كتسمى معلم متعامد ممنظم. متعامد حيت بيان سور يعني المتجهات يعني بيناتهم زاويه كتساوي بي على 2، يعني زاويه قائمه. ممنظم لان بيان سور قياس المنظم او منظم جميع متجهات الاساس يساوي 1. يعني هذا هو المعنى ديال المعلم متعامد ممنظم. كنتمنى يعني تكونوا فهمتوا معايا. بيان سور يعني هنا هو بيان سور محور الاراتب مثلا، ولا محور الافاصيل، ولا محور الارتفاعات. يعني غير باش تفهموا معايا وصافي. اوكي يعني زد يعني ارتفاع. بيان يعني باغ اكزومبل عندنا الارضيه اللي تخيلوا معايا هي اللي فيها اكس ايغريك، هنا بيان سور حائط، هنا حائط، وبيان سور الارتفاع بيان سور هو اللي كيتحكم ليا فيه اش. بيان بيان. دونك شوفوا معايا دابا غنشوفوا بيان سور كيفاش غنطبقوا هاد بيان سور لا نوسيون ولا بيان سور مفهوم معلم. اوكي بيان. دونك ثالثا تحليل. اوكي دونك تحليل بيان سور جداء السلمي. دونك تحليل جداء السلمي. شوفوا معايا ليسباس يعني او اسباس او، دونك يعني فضاء او غندير ليه او فضاء منسوب. دونك هنا منسوب الى معلم متعامد ومنظم او اي جي كا. بيان سور لاحظوا معايا مزيان ان هاد الترتيب ديال اي جي كا امبوسيبل اولا مستحيل انك تبدل. اوكي يعني تبدل لي يعني كتجيبو هنا نو جي هنا نو، حيت لا بدلتي ليا بيان سور هاد الشيء راه كيتبدل كلشي يعني الترتيب نفسه. اوكي علاش؟ حيت بيان سور في واحد الترميزات بيان سور كنخدموا على هاد الترتيب. اوكي يجيك بيان. دونك يعني او فضاء منسوب الى معلم متعامد ممنظم. دونك تو سامبلومون بيان سور غنولي ندير لكم فضاء منسوب الى معلم، دونك منسوب الى معلم متعامد ممنظم. يعني غندير لكم منسوب معلم متعامد ممنظم او اي جيك. اوكي بيان. دونك شوفوا معايا ليكن مثلا نديرو اقواس ماشي مشكل. متفقين؟ فضاء منسوب الى معلم متعامد ممنظم. اوكي او اي جي كا. وليكن مثلا جوج ديال المتجهات اي و في من او. شنو كنقصد بان جوج متجهات من او؟ تو سامبلومون لاحظوا معايا مزيان. دونك هنا بلا ما نديرو الاقواس ماشي مشكل، بلا ما نديرو
اوكي باسكو يعني باش نميزوه دونك يعني ديريكتومون يعني فضاء عباره عن يعني مجموعه نقاط تو سامبلومون اولا مجموعه. اوكي دونك وليكن اي او في من او. شنو يقصد اي او في من او؟ يعني يوجد واحد اكس ايغريك زد و اكس بريم مثلا ايغريك بريم زد بريم كينتميو لاش لاخ مثلا هنا اخ نديرو اخ باسكو هنا غندويو على لي اخ بيان سور حيت هنا اصلا غندويو على بيان سور جوج اسلامي غندويو غير في اخ. اوكي بيان دونك بحيث ان اي اولا اي مثلا شنو غادي تساوي ليا؟ غتساوي ليا اكس وغنضربو في هاد المتجهه اي يعني في هذيك اللي كاينه في الاساس في الباص. اوكي بيان زائد ايغريك وغنضربها في جي يعني هنا جوج. اوكي في جي زائد كوا زائد زد وغنضربها في كا. متفقين؟ اولا بكل بساطه كندير هاد النوطاسيون كندير لك او بحال هكا وقدامها كندير اونتر بارونتيز كندير اكس ايغريك